السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن حال. حنا كنتحاربوا معاها. شوفوا هذا راه غير هبط عليه شي واحد، شوفوا في الناس وهي وليداتها الاخرين هما كيرضعوا منا. جبت ليها الاكل، عييت ما نحيدها من هنا، راه الكريطنات كاينين اللور، وهي مسكينه كتجي للبلاصه هنا فين ولدات وليداتها. هاد السيد هو اللي خرجها، جات لهنا. دعواتكم معها تحمى، غير لانه هاد ال chantier طويل. شوفوا ال chantier عرضه للموت، هو غيعبط عليه شي واحد غادي يموت في حالات ما مشاش ليه. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله. على داك الحليب البنات، دعواتكم معاهم، الله يحنن القلوب عليهم يا ربي، يا ربي تحنن القلوب عليهم. عندها مسكينه الاخرين ناعسين، ما بغيتش نفيقهم يا ياسمين، ها ما بغيتش نفيقهم ياكلوا، ساكن ناعسين. ولكن الاخر خصها واحد les oranges. فين هما مساكين؟ لانه هنا عرضة للموت. ايش راه هو هذاك راه معاه الدم، هو ولدها. لا، وهذوك راه كانوا ثلاثة. وراه ثلاثة، راه كاين واحد فين قطعات وواحد هذا هو داك اللي معاه الدم ولدها، عقلت عليه في التصاور. ايوا خصنا نجيبوه ليها. علاش؟ واش متأكدة هذاك الرقيوق ولد؟ دابا الاخرين كاينين ثلاثة. متأكدة؟ حيت نجيبوه هنا ويولي غير موضر. مشي نجيبو ليها اختي، ما عندي ما ندير. انا المتتبعين العزاز، هذا راه كان حدا وليدات حنون وهذوك الجداد، تغلط لينا مع هذوك الجداد ياك. عاد قالت لي ياسمين لا ماما، راه كاينين دوك الجداد ثلاثة وهذا جديد. هو راه انت كون كان ماشي ولدها غتضربو ولا هو ما غاديش يجي حداها. شتي ها هذا وليدها ثاني كان في منطقة الاخرى، راه يلاه مشات ياسمين. والله العظيم الا معاناة معاهم، باقي ما وصلناش القطيطات ديال الجريده، باقي ما وصلناش ديال الجامع، يلاه بقينا غير مع المنطقة اللي فيها حنون والمجموعات الجداد. دعواتكم معنا، الله يحنن القلوب عليهم. الصباح على ما كتعاود لي واحد البنت عرفاني انا دايرة لهم كريطينه اللور، بحكم انه هي كتهزهم وتنقلهم حدا هاد المصبانه فين ولداتهم. هاد السيدة باقي الله اعلم لقاتها السيدة كتخوي عليهم في الماء، ضربت لهم دوك الكراطن وخوات عليهم الماء، يمكن خسروا ليها هنا ولا، وهي مسكينه والو مصمه. وقيلا داكشي راه حيت منقيه الدنيا. مصمه، القطيطه مصمه على رايها هنا فين تحطهم. دابا راني مصوبه ليها اللور، ولكن هي كتجيبهم. وهنا راه دعواتكم معاهم لانه كاين chantier كبير وكبير بزاف. باش نمشي نجيب لها ديك الكارطونه والماء؟ لا لا لا، واخا تجيبي الكارطونه غتلوح على هاد، مازال طويصات الماء اللي غنمشيو نجيبو نحطو ليها، بحكم انه هي شربت الحليب كلات ميكله. واش كيفاش مشى لتما؟ اشنا بقى سارح بقى. شوفي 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 كيفاش كتحس فيه. alors وليدها، عندك الحق ياسمين، برافو عليك جبتيه لها. هنا باش ما يجيش la vidéo طويل، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. دعواتكم معنا ومعاهم، الله يحنن القلوب عليهم يا ربي. شوفي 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 كيفاش كتنظف ليه. انا وليدها، لا اله الا الله، الله يحفظهم يا ربي. لا عجبكم la vidéo partage و like مع الاهل والاحباب، جزاكم الله الف خير.